كابتنية بغداد اخوتنا متابعين حيدر السوداني. صباح الخير على بغداد الحبيبة، صباح الخير على العراق والعراقيين، صباح الخير على اخوتنا الطيبين وناسنا. راح نشوفكم نموذج اليوم درجة أولى، نموذج درجة أولى من الأفراخ الخط أول اللي راح تنزل عند حيدر السوداني وعند اسكندر أبو حسن الساعدي. زين تلقون كل شيء درجة أولى عندنا. تجون فرعنا الرئيسي بالكسرة يم أبو كرار أبو شاي. هلا أفرجكم علاوي. صباح الخير. اليوم شفت شيء يعني احلى واحلى، وين ما اروح احلى واحلى دا اشوف. شوفونا هاي النماذج. صلي على محمد وعلى محمد. شوفوا يا ابو برجع باك عبي هذا عبي يستاهل السيد عمي. صلي على محمد وعلى محمد. تستاهل. صلي على محمد وعلى محمد. طوله يا ابن طوله ناوشونا. شوفوا هاي الفرخات الدرجة الأولى، الله شاهد هذني. زين يستاهلون السيد. اخوتنا واصدقائنا، طبعا عبيت هنا اشوفكم في النماذج درجة أولى، الله شاهد. باعوا باعوا هذني اللي عبيتهن، برجو فرخة الدرجة الأولى الصحيحة. باعوا مع الخشانة مالتها فحل. هنا راح اشوفكم. باعوا برجو ذني غير ذني. باعوا علاوي شنو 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 هاي هذا؟ صلي على محمد وال محمد. تستاهل انت سيد عمر. ورده ورده ورده، الله يحفظك. هاي حط اثنين هنا، طلعهم خليهم بالقفص ذاك. حط اثنين علاوي هنا. اي خلي اثنين. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. الفرخه الصحيحة الدرجة الاولى اللي مطبوق بدرنق على اسمر درجه اولى، تطلع صحيحه وحلوه. وشوفوا اخوتنا واصدقائنا، شوفوا الترتيب مال الخانات مالته، نظافة وناشفه وماكو وساخ وماكو ضروق، وتطلع فرخة عندك درجه اولى. يحدث السوداني ويوصي السوداني ببرامجه. صلي على محمد وال محمد، صلي على محمد وال محمد. هاي مثلثات يصيحوا لها يابا، مثلثات. صلي على محمد وال محمد. اي طبعا لاحق الافراخ ما شاء الله، خليناها تلحق اكثر واكثر. اخذنا نموذج درجه اولى من الافراخ مال علاوي ابو المرور، افراخ درجه اولى ما شاء الله. بغداد دا يطلعون ودا تشوفوهن ودا نعرضهن، وصار يعني التربية غير شكل. صارت تربيه بالبسل، انه يبسل النشلي، يبسل الطير، يضحك يضحك. يعني فنتمنى الموفقيه لكل اخوتنا واصدقائنا. حبيت اسوي لكم بروفه صباحية باسم حيدر السوداني، كل متابعينا اخوتنا واصدقائنا. تفرجوا هاي فرخة. صلي على محمد وال محمد، صلي على محمد وال محمد. شنو هاي؟ يابا خل افرجكم. هذا حلويات يسمونه. والله يابا هاي الافراخ اول مرة انا طبعا اصعد علي افراخ، الله شاهد. هيجي نظافة، هيجي جمال، هيجي نظافة، هيجي جمال. صلي على محمد وال محمد. شنو هلا؟ عيني باردة عليكم. الله يسلمك. والله تسالم وين العين؟ ورد ابو كرار. هذا اللي عندنا اليوم اخوتنا واصدقائنا. بالخير على اخونا الغالي سيد عمر. اخذهن طبعا هذني خليناهن ينشفن هنا، يلا اخذناهن قليلات مو هواية طبعا، 70 الى 80 فرخة. نتمنى الموفقيه لكل اخوتنا واصدقائنا. ارقامنا موجودة، اي واحد يدور افراخ درجه اولى حيدر السوداني واسكندر ابو حسن الساعدي. نتمنى لكم الموفقيه والنجاح الدائم. خادمكم حيدر السوداني. خلينا نشوفكم بعد نماذج من مالات علاوي. شوفنا يابا، شوفنا السمر ذني. ولا حيدر اختار علينا منا. صلي على محمد وال محمد. طيني هذا طيني. فرجو. هاك خليهم بالقفص. هات حيدر. احسبن عيني تكل حسابن. راح اشوفكم الله شاهد. شوف. صلي على محمد وال محمد. شنو يابا؟ ثلاث ارباعها حوله. انها من الامايات. هذا اذا تجي تعبي. ها؟ هذا تجي تعبي تيهن من الامايات. اي. بالعافية عليكم. هاك عيني هاك. ها كابتن صباح الخير. صلوات على محمد وال محمد. افراخ خط اول. افراخ خط اول. ما ترى عندك ما هذا السرابيل حقاته هاي. اي بيا شوف شلون قاعد بين امه وابوه. مستمرين ان شاء الله بخدمتكم، خدمة الهواية اخوتنا واصدقائنا. ارجع اذكر اخوتنا وحبايبنا واصدقائنا اللي دور افراخ صحيحات، اللي يتصل علي او على ابو حسن الساعدي اسكندر، وتلقون ان شاء الله الافراخ الدرجة الاولى عندنا ان شاء الله. تمنياتي والموفقيه جيتك والنجاح الدائم كل اخوتنا واصدقائنا، ربي يحفظكم. علاوي عاش ايدك. ويدك ابو انا كرار. اشوفكم العلاجات مال علاوي طبعا، خل اخذكم فرق عليه. شوف الله شاهد، حتى قال لي ماكو داعي ينطيها وقاية وغير وقاية. باع شنو هاي؟ هاي حلاوة وطيب لي ياكل من تمركم. هاك عيني هاك. عبي يابا عبي. نتمنى الموفقيه كل اخوتنا واصدقائنا من نجد. ايه الله، اعطيني انا هذا الطليان. طليان هذا البمبوني. بمبوني هذا يابا. اي لا جمال هذا الزم. الله يابا حلاوة بيناتنا، الله شنو النظافة شنو الجمال. يلا ايش قد راح تحط بيه؟ لا هذا خليه بيه 45 40 45 خليه. هذا اللي عندنا اليوم خادمكم حيدر السوداني شكري قريشي. تفرجت داهية كارثة مو فراخ. اتمنى الموفقيه لكم وكل اخوتنا واصدقائنا. هذا شغل البدرنج والاسمر الصحيح، مو بدرنج واسمر وشلح وعبر، بدرنج على الاسمر الصحيح. خادمكم السوداني كل هو جديد. تجون وتنورونا بالكسرة محلاتنا الجديدة ان شاء الله. انا وابو اسكندر ابو حسن الساعدي، تلقون كل شيء جديد وحصري عند السوداني وابو حسن. اتمنى للجميع الموفقيه. خادمكم حيدر السوداني.